بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على اشرف المرسلين. حنا في هذا الاثناء هنا في واحد التدريب اللي هو كان تتويج ديال القاده، تدريب اساسي ديال القادة الوحدة العربيه، كشف الوحدة العربيه، ودعوة من القيادة العامة انه كنت واحد من المكرمين الى بقية الزملاء والقادة، الناس اللي افنوا زهره عمرهم في مسار الكشفي وفي خدمة هذا الوطن. ومشكورين هاد الناس هادو ديال القياده، الحاج محمد بلي. وتلاقينا مع ثلة من الاصدقاء اللي ما شفناهم السنوات هذه. اليوم كنتلاقاو في المحمدية في هذا المركز الجميل، وكانت التفاته نبيله. كنشكرهم بصفتي كشاعر، كزجال، وكإطار وطني، كواحد من خدام هذا الوطن في مجال الطفولة والشباب. وكانت التفاته نبيله، والله يجازيهم بخير. وهي هذه الالتفاته الى بقية الالتفاتات اللي داز في السابق مع نسيج الجمعوي ومع مجموعة ديال الكشفيات. اليوم حنا فرحانين بهذه المبادرة الطيبة المحمودة ديال منظمة كشاف الوحدة العربيه، اللي كنتمنوا لهم كل التوفيق والنجاح في خدمة هذا الوطن، في خدمة القادة، وفي خدمة العمل الكشفي بوطننا الحبيب. شكرا شكرا.